السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة عن موضوع كان مثار تساؤل ناس كتير، وهو الثقب الأسود. إيه هو؟ وبيتكون إزاي؟ وليه؟ وهل ليه فوائد؟ وإيه أضراره علينا؟ لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم الجديد إن شاء الله. بيعرف العلماء الثقب الأسود بأنه منطقة في الفضاء تتمتع بجاذبية قوية جدا، لا يستطيع حتى الضوء الهروب منها، وده لأن المادة في هذه المنطقة تتمتع بكثافة عالية، فهي مضغوطة في مساحة صغيرة جدا. وكان العالم ألبرت أينشتاين أول من تنبأ بوجود الثقوب السوداء عندما وضع نظريته النسبية العامة، وذلك عام 1916، وأطلق عليها الثقوب السوداء في سنة 1967 على يد عالم الفلك الأمريكي جون ويلر. ولكن لم يتمكن العلماء من رصدها في الفضاء إلا في عام 1971، وذلك عن طريق ملاحظتهم تأثيرها على الأجسام المحيطة بها مثل النجوم والغازات. كما لم يستطيعوا رؤيتها بالعين المجردة، فهي تحتاج إلى أقمار صناعية وتلسكوبات. تكوين الثقوب السوداء. أشهر النظريات للعلماء قالت إن الثقوب السوداء كانت نجوم فقدت طاقتها وتحولت إلى ثقوب سوداء. فالنجم مصنع كبير للطاقة، مصدرها التفاعل النووي الهائل اللي بيحدث للمكون الأساسي للنجوم، وهو الهيدروجين. عند الاندماج النووي لذرات الهيدروجين مع بعضها ينتج عنها غاز الهيليوم، اللي بدوره يندمج لينتج عناصر أثقل. وهكذا كلما ظهر عنصر ثقيل جديد يحدث له اندماج جديد، وجميع هذه التفاعلات النووية تنتج كمية كبيرة من الطاقة تنقلها على شكل أشعة. يحافظ النجم خلال حياته على كتلته بسبب التوازن بين القوة الناتجة عن الاندماج وقوة التجاذب بين العناصر والذرات المكونة ليه. وعندما يبدأ النجم اللي بتزيد كتلته عن 25 ضعف كتلة الشمس بفقدان طاقته، يحدث خلل في التوازن بين القوة اللي بتحافظ عليه، فتبدأ قوة الجذب بين العناصر بالتغلب على قوة الطاقة الناتجة من الاندماج، مما يؤدي إلى توجه المادة المكونة للنجم نحو مركزه، فتنضغط هناك انضغاطا كبيرا بسبب كثافتها وقوة التجاذب بينها. وبعدها ينفجر النجم بسبب التدافع الشديد بين المادة الموجودة في مركز النجم، ويسمى هذا الانفجار سوبر نوفا، وينتج عنه انتقال ما تبقى من غازات للنجم بالإضافة إلى غلافه إلى الفضاء، مخلفا وراءه مركز النجم العملاق الشديد الكثافة، وهو يسمى بالثقب الأسود. أنواع الثقوب السوداء. العلماء صنفوا الثقوب السوداء إلى الثقوب السوداء النجمية، وهي بتتكون من انهيار نجوم كبيرة الحجم تنضغط بعد انهيارها حتى تشكل ثقبا أسود. أما عند تعرض النجوم الأصغر التي تصل كتلتها إلى 3 أضعاف كتلة الشمس للانهيار، فإن مركزها لا يتحول إلى ثقب أسود، بل يصبح نواة جديدة تسمى نجما نيوترونيا أو قزما أبيض. قد تكون هذه الثقوب صغيرة في حجمها، لكن كثافتها عالية جدا، مما يجعل جاذبيتها كبيرة لما حولها، فتستمر بجذب الغبار الكوني والغازات من المجرات التي حولها، فتنمو ويزداد حجمها. اكتشف العلماء أن مجرتنا درب التبانة تحتوي على بضع مئات من ملايين الثقوب السوداء النجمية. النوع الثاني الثقوب السوداء الهائلة أو الكبيرة، تتراوح كتلتها بين ملايين إلى مليارات أضعاف كتلة الشمس، وعلى الرغم من أن كتلتها كبيرة إلا أن حجمها مساوي لحجم الشمس. ويعتقد أن هذه الثقوب موجودة في قلب كل مجرة في الكون تقريبا. وقد فسر العلماء وجودها بعدة نظريات، منها اندماج عدد كبير يصل إلى مئات أو آلاف من الثقوب السوداء النجمية معا، أو عند انهيار مجموعة من النجوم في وقت واحد وتجمعها لتكون هذه الثقوب الهائلة. الثقوب السوداء المتوسطة تنتج عند اصطدام مجموعة من النجوم في تفاعل متسلسل، وإذا وجد العديد منها في منطقة واحدة فقد تنتهي معا في مركز مجرة مكونة ثقبا أسود هائلا. تأثير الثقوب السوداء على الفضاء. إن الثقوب السوداء أجسام غامضة مثيرة للفضول، حيث يدرس العلماء تأثيرها على العناصر الكونية، ويدعون فرضيات لما يحدث للأجسام إذا تعرضت لجاذبيتها. ويمكن توضيح ذلك التأثير كما يأتي: تأثيره على الأجسام القريبة. تسقط الأجسام القريبة من الثقب الأسود فيه، فالثقوب السوداء لا تمتص الأجسام، بل إن الأجسام تسقط فيها. واعتقد العلماء لفترة طويلة أن الجاذبية التي تتمتع بها الثقوب السوداء قد تجعل الأجسام التي تقترب منها تتمدد وتتطور بشكل كبير، ولكن الحقيقة أن الأجسام التي تقترب من الثقب الأسود تسقط فيه ثم تحترق. أما إذا اقتربت نجمة من الثقب الأسود فإنها تتمزق،
تأثيره على كوكب الأرض. إن الثقوب السوداء بعيدة جدا عن كوكب الأرض، فأقرب ثقب إلينا يبعد عن الأرض بحوالي 1600 سنة ضوئية، علما أن سرعة الضوء تعادل 300 ألف كيلومتر في الثانية. لذا فإن الأرض لن تتأثر بالثقوب السوداء، وقد يجعل البعض فرضية تحول الشمس إلى ثقب أسود لأنها نجم قريب من الأرض ووضع الأرض تحت خطر التدمير، لكن الشمس نجم صغير لا يستطيع أن يتحول إلى ثقب أسود، وإن تحول فستكون كتلته صغيرة وقوة جاذبيته ستكون معادلة لقوة جذب الشمس للأرض، لذا لن تسقط الأرض في جاذبيته بل ستستمر بالدوران حوله كدوران الأرض حول الشمس. فوائد الثقوب السوداء: تساهم في تكوين مجرة درب التبانة التي نعيش بداخلها، يساعد على تفسير بعض الظواهر الكونية مثل حركة النجوم، تساهم في فهم حقيقة الكون وتركيبه، بيمد الفضاء بمجموعة من العناصر مثل الكربون والنيتروجين والأكسجين نتيجة الانفجارات النجمية التي تحدث، وتنتشر عناصر ثقيلة مثل الذهب والبلاتين نتيجة لتصادم الثقوب السوداء مع النجوم النيترونية. تنبعث الأشعة السينية أو الكهرومغناطيسية مثل أشعة جاما نتيجة لارتفاع حرارة المواد المتسارعة نحو الثقب الأسود بفعل قوة الجاذبية، كما أنه بيساهم في تكوين النجوم داخل المجرات، يصحب الثقب الأسود النجوم القريبة منه وبيحافظ على كثافة الكون. أضرار الثقوب السوداء: يجذب كل ما يقترب منه من نجوم وغازات ويلتهمها، فهي مقبرة للمواد المختلفة. يعتقد البعض أن الأرض تدور بمدار ثابت فلا يمكن لها أن تقترب من الثقوب السوداء، وبالتالي فهي لا تشكل خطر على كوكب الأرض. إيه اللي هيحصل للإنسان لو التهم الثقب الأسود؟ الثقب الأسود هيضغط على الإنسان بشكل أفقي بفعل الجاذبية ويمدده بشكل عمودي مثل المعكرونة، ويشار إلى أن الثقب الأسود يتميز بقوة جاذبية شديدة، لذا لا يمكن لأي مادة الهروب منه، إذ يستطيع التهام كل ما يقترب منه حتى الضوء. نهاية الثقب الأسود: إزاي بينتهي الثقب الأسود؟ يبقى الثقب الأسود على قيد الحياة داخل المجرات ما دام قادر على جذب النجوم والغبار والغازات بفعل قوة الجاذبية المميزة له، وتسمى هذه العملية بالتراكم. ويذكر أن عملية الاندماج مع ثقب أسود آخر تساهم في بقائه فينمو بازدياد حجمه وكتلته. مع مرور الزمن ونفاذ المواد حول الثقب الأسود تزداد عملية التبخر ويزداد معدل الجسيمات الهاربة، فيدخل الثقب الأسود في حالة السكون ويبدأ نموه بالتراجع، فتقل كتلته وتتناقص طاقته نتيجة فقدان كمية من الطاقة. بالإضافة إلى ذلك فإن ميكانيكا الكم تبين أن طاقة الفراغ تتغير بمرور الزمن، وتبدو هذه التغيرات على هيئة جسيم وجسيم مضاد، أحدهما موجب والآخر سالب، والتي عادة ما تدمر بعضها البعض. وعند ظهورها قرب أفق الحدث يسقط الجسم ذو الطاقة السالبة في الثقب الأسود ويهرب الجسيم ذو الطاقة الموجبة منه، وذلك يؤدي إلى تقلص الثقب الأسود في النهاية. وفي نهاية الثقب الأسود تحدث مجموعة من الانفجارات الهائلة بداخله تعادل مليون قنبلة اندماج نووي. ويذكر أن الثقب الأسود يحتاج لوقت طويل جدا حتى يختفي. خلصت حلقتنا النهاردة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.